خاوتي، السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي المتواضعة. اليوم خاوتي حبيت نقول لكم حاجة برك للناس المبتدئين. كاين جماعة اللي ما يعرفوش est-ce que البيض est-ce que ملقح ماشي ملقح، est-ce que عامرة ماشي عامرة، est-ce que كيما نقولو حنا فيها ما فيهاش. اليوم راح ندير لكم تجربة الناس اللي مبتدئين، حاجة سهلة، ايوا غير بالعقل. نديرو هكذا، نجيبو تليفون تاع ضوء عادي normal هكذا، شعل الضوء هكا عادي normal. نجيبو هكا الحبة تاع البيض خوتي غير بالعقل، ها هي. ها هي كيما هكذا، تليفون تاع ضوء. تصبر لك في الضوء خوتي كيما هذه، الله يبارك راهي عامرة، تجيبها لداخل ما تسيبهاش شفافة كيما نقولو. وكاين اللي مع الأول تسيبها لي بلي يا ودي ما على باليش أنا، عروقة فيها كيما الخطوطة، عروقة تاع دم هكذا. هذه راهي تبان عامرة الله يبارك. نروحو نشوفو حبة واحدة أخرى. غير بالعقل هكذا. شوف خاوتي، هذه راهي كاملة، باقي لها شوية برك وتكمل. شوف، هذا، شوف، باقي لها شوية وتعمل. نروحو نزيدو الحبة الأخرى، 3، تبارك الله. إن شاء الله وهكذا. هذه ثاني باقي لها شوي. هاك تشوف غادي هكذا، واللي ما تسيبهاش كاع تسيبها كاع شفافة، تسيبها باينة. بون خاوتي هذه هي، والمرة الجاية إن شاء الله نزيدو ثاني نشوف لكم ندير لكم موضوع آخر. أي خاوتي، bon السلام عليكم، دعمونا ب j'aime like. سلام للحلقة المرة الجاية إن شاء الله مع حاجة جديدة إن شاء الله.